مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم رايحين تقريبا 8 ساعات بعيدة عن سيدني، مطرحين كتير حلوين ان شاء الله تنبسطوا فيهم. معروفين شوي عند الابريجينال وهن كتير بعيد بس كتير حلوين. وهلا الدولة عم تبلش تفتحهم اكتر واكتر لحتى العالم تتعرف عليهم. رح نوصل لهونيك رح فرجيكم اياهم. هن تقريبا صوب كوفس هاربر، واكيد كل العالم الموجوده باستراليا بتعرف كوفس هاربر. كتير عالم بتروح هوليداي لهونيك. يعني اللي هلا جاي هوليداي لهون او اللي عم بفكر يجي هوليداي صوب كوفس هاربر اكيد هيدول مطرحين حلوين تيجوا تشوفوهم. فقبل ما نبلش مثل العاده ما تنسوا تعطوني اللايك، تشتركوا بالشانل اذا ما كنتم مشتركين، بكبسة السبسكرايب، وخلينا نبلش. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush. نحن وصلنا على أول منطقة هلا، وهالمنطقة اسمها نيفر كريك. هيدي المنطقة هي كتير كبيرة وبقلبها في نهر. هيدا النهر كتير معروف هون عند السكان اللي ساكنين هون يعني أكيد، وهو كتير نقي. العالم تسبح منه، بتشرب منه، بتتصيد منه سمك. بس نحن هلا جايين مثل ما شايفين وراي. إذا بدكم تجوا على هيدي النقطة اللي نحن جايين عليها هلا رح تروحوا تشوفوا نحن وين رايحين. بدكم تجوا تصفوا قدام هيدا اللي مكتوب وراي هون، أنجل جابرييل كابارارو ريزيرف. هيك بدكم تنبشوا عليه بجوجل، تيجوا تصفوا هون قدامه وتبلشوا مشيتكم. لأنه هون في نقطة، في بركة. خليني أحكي عن هيدي البركة. هيدي البركة ميتها صافية لدرجة إنه بس تحطوا إيدكم بقلبها، هيك بيخبروا إنه بس تحطوا إيدكم بقلبها ما بتعرفوا إنه حطيتوا إيدكم بقلب الماء. يعني لهالدرجة الماء صافية بتحسوها كأنه مش مبينة. رح نروح لهونيك نشوفها أكتر، نتعرف عليها وخبركم شوي قصة هيدا المطرح نيفر كريك، ليه سموه هيك وشو قصته. أكيد عند الأبريجينال. ليكو النهر مبين من هون، عن جد مبين كتير صافي يعني. نقي، تحسوه منه معوكر يعني منه مجبي. والريحة هون، الريحة قد ما في شجر يمكن والماي وهيك، الريحة هيك تفتح النفس عن جد غريب. مثل ما شايفين نحن هلا وصلنا لهون هيدي البركة. في مطرح لحتى تتعمشقوا وتعملوا مثل سيروا، هيدي اللي بيصيروا يعملوا سوينج عليها، ينزلوا بالبحر. العالم كلها هون عم تسبح، في ولاد صغار، في كلاب. يعني عن جد منطقة كتير حلوة، الريحة كتير حلوة والمناخ كتير حلو. مثل ما قلت لكم هيدي منطقة هيك سرية مخفية، لأنه هو النهر كتير كبير، كتير واسع وكتير كبير. بدي أجرب هالإكسبيرينس. أنا بدي أحط إيدي بقلب الماي لشوف إذا عن جد هالقد نقية ولا لا. ها. Look how much pure it is. So clear. عم بتشوفوا قد ايه نقية؟ حاطط ايدي بالماء انا. مش معقول.
عم تشوفوا وراي هيدي البركة اللي عن جد كتير حلوة. خليني اخبركم شوي هون شو الفكرة. هيدا هون نيفر كريك هيك اسمه، والريفر نهر وراي اسمه نيفر ريفر. كلمة نيفر جاية من كلمة عند الابريجينال. بالنسبة لهم نيفر يعني هن بالنسبة لهم انه انتو ولا ممكن تيجوا تقدروا تحتلوا الارض تبعنا، هن هيك بالنسبة لهم. هيدي البول هون مقدسة، هاي البركة مقدسة بالنسبة لهم، لأنه مثل ما بتعرفوا بكل الفيديوهات قبل كنت أحكي عن الأبريجينال، لأنه هن سكان قدام وكانوا يعيشوا بس بالغابات، لأنه ما كان في يعني من زمان ما كان في سوبر ماركت، ما كان في قصص تروحوا تشتروا منها، أكيد كانوا بده يعيشوا من وراء الحيوانات من وراء النهر. كانوا يفضلوا أكتر شيء يقعدوا حد الأنهو وحد البرك لحتى يتصيدوا سمك وياكلوا الحيوانات، لأنه معروف إنه الحيوانات بتجي على المي لتشرب. بيسموها هيدي المنطقة هون انه هي مثل جنة بس نازلة على الارض. عن جد مثل ما شايفين كتير كتير حلوة، وخرج انكم تجوا انتو والعيال، انتو والولاد، كل الاولاد هونيك عم يلعبوا وراي. رح فرجيكم هيك، اعمل فوكس عليهم. ها شايفين كل الاولاد عم تلعب هونيك وراي. وفيكم تقعدوا بالماي اكيد اذا بدكم، في على الميل التانية كمان، وفي وراي هون عالم عم يعملوا بيكنيك مع اكل وقصص. خلصنا هلا سباحة، رح نرجع على السيارات. بدنا رجعنا هلا على السيارات، رح نمشي نروح على المطرح الثاني. اذا انتبهتوا ما خبرتكم، يعني قلت لكم انه هيدي المي كتير صافية وحطيت ايدي وفرجيتكم قد ايه صافية. ما خبرتكم من وين هيدي المي جاية. انا قصد ما خبرتكم لانه هلا رايحين على المطرح الثاني لحتى فرجيكم المي تبع هيدا النهر من وين عم تجي. شو عم تطلعوا؟ يعني عم تشتت الدنيا، واقفين عم ناكل جنب الطريق لانه ضيعنا الطريق. الجماعة سبقونا هوديك، فدقيت لهم لحتى يرجعوا يجوا يلاقوني. الطريق بتعقد وعم نسها، يعني نحن وماشيين بالطريق في شلالات. الطريق اللي نحن ماشيين فيها هون اسمها ووتر فور رودز، يعني طريق الشلالات هيك اذا بدي افسرها بالعربي. كل ما تمشوا على كل مفرق بتلاقوا شلال نازل، منصير نوقف لك كبست الدنيا علينا، منصير نوقف نطلع على هالشلالات، بالاخر ضيعنا. ها هيئتهم اجوا، يلا منشوفكم فوق. وصلنا على اللوكيشن تاني، مثل ما شايفين غيرنا تيابنا. لك شو مكتوب وراي، دنجر فولز كلوزد. اوكي هيدا اسمه دنجر. يعني هو ووتر فول، هو الشلال ميته كتير نقية كتير كلير، والمي تبعه هي اللي عم توصل لتحت مطرح ما شفتوا. هلا مسكر لانه الصخور عم يتكسروا ويقلبوا، لانه كان في عاصفة كتير قوية. بس ما في شي بالنسبة لإلي مسكر. بدنا ننزل نوصل لتحت ان شاء الله نقدر نوصل يعني، بس مش رح وقف هون يعني الا ما انزل صور، مش رح ارتاح. لايكو بعدنا نازلين من السيارة هلا دغري، وطلع بوجنا اللوك اوت. هون اللوك اوت على طول بقلكن الشلالات كلها عندها شيء اسمه لوك اوت، يعني بتوقفوا هيك على تلة بتطلعوا عليها من بعيد. بس مثل ما بقلكم بكل فيديو انا ما بتمشي معي هيدي لوك اوت. ما لوك اوت انا هو ما بيمشوش معي الا ما اوصل تحت الشلال، يعني تحت لحتى يرتاح بالي. لايكو هون وراي بيعملوا ما بعرف حفلات او شيء، مكتوب هون قصص عنها، مش حقريهم تما ضيع وقت. لتحت طريق مختصرة يعني، بس كتير صعبة، واذا بتوقعوا بتروحوا حالكم. ما رح ننزل فيها، بس اللي انا جذبني هي هيدي الشجرة اللي وراي. لايكو شو طويلة. اوكي، والحلو فيها انه منقورة. منقورة بنصها، يعني اذا بتفوتوا لجوا بتقشعوا السما، بتقشعوها لفوق. لايكو رح فوتكم معي. توك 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 توك، شفتوا؟
لو نزلت من حد هيدي الشجرة فرجيتكم عليها المنقورة بالنص، كنت جيت من هون من هالطريق. اوه احنا ممنوع كنا نجي من هون، لايكو حاطين هول الشرايط وراي هون حدي لانه الصخور عم يوقعوا. بس خلص هيك وصلنا. انا برأيي خلينا نقرب شوي صغيرة تتقطع الطريق فينا يعني. مكتوب وراي caution rocks falling. الصخور يعني هون عم تقلب، الهيئة فوقي شفتوا الصخور عم تقلب، واذا بتقلب شي وحدة علينا بنروح فيها. رح جرب انه انزل هيك على السريع انا تحته. واو عن جد شلال كتير كبير كتير عريض، والبركة قدامه بتعقد عن جد مش معقول. ليكو تايكو شغلة، بتتذكروا وقت رحنا على بلمر فولز قلت لكم هداك كان اجمل شلال بشوفه بحياتي؟ هيدا الشلال هون عن جد كتير بيشبهه، الفرق انه هيدا الشلال رايح بالعرض عريض كتير. بلمر فولز كان رفيع يعني قد هيدي الزاوية من هون لهون بس حسب مطرح اصبعي، بس كان عالي كتير، علوه كان عالي، بس هيدا كتير عريض. طيب مثل ما شايفين خلصنا هيدا دنجر فولز. يعني اللي بدي لكم اياه عن جد طريق كتير حلوة بعيدة عن سيدني. نحن هون بعيد 8 ساعات عن سيدني، مش هينة 8 ساعات. كمان في شغلة فيكم تيجوا لهون في لوك اوت، يعني في هون لوك اوت مثل ما شايفين تقدروا تتفرجوا في من مطرح ما بتعملوا بيكنيك فوق، فيكم تقعدوا فيكم تتفرجوا كمان على الووتر فول. يعني اللي ما بده ينزل يسبح او اللي ما زبطت معه وكانوا مسكرين عم يشتغلوا، كمان المنظر كتير حلو وفي العاب للاولاد. فهيك كان نهارنا اليوم. شفتوا نيفر كريك وشفتوا دنجر فولز. اذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعطوني اللايك وتشتركوا بالشانل اذا كنتوا مشتركين بكبسة السبسكرايب. بشوفكم بفيديو جديد. باي.